السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورجعنا لكم تاني الدكتور محمد سعد طلبي، استشاري النساء والتوليد والتأخر الإنجاب. النهاردة هنتكلم على العناصر الغذائية اللي المفروض الحامل في كل شهر تتغذى عليها ليكون الجنين بصحة جيدة والأم بصحة جيدة. إن شاء الله هنبدأ بالشهر الأولاني أو الشهور الثلاثة الأولانيين. طبعا لازم نمد الأم بعناصر بالفوليك أسيد. الفوليك أسيد ده بيمنع التشوهات، بيمنع الإجهاض، بيمنع التشوه في الأنبوب العصبي للجنين. إن شاء الله حتى لو نبدأ قبل الحمل، الفوليك أسيد موجود في أي أوراق خضراء داكنة، يعني أي أوراق كده داكنة وشكلها حلو موجود فيها. موجود في البروكلي، موجود في السبانخ، موجود في الملوخية، موجود في الجرجير، موجود في الفلفل الأخضر الغامق. كل الحاجات دي كلها هيبقى موجود فيها الفوليك أسيد. تاني حاجة طبعا مع الحامل بتحس بنعزة القيء وكده الجنزبيل. والجنزبيل ده مهم جدا في الوقاية من القيء والإحساس بالقيء. الحامل تحاول إن شاء الله تاخده بس ما تكترش منه، خاصة لما يكون الجنزبيل اللي هو الطازة اللي موجود في السوق ده، هناخد منه شرايح نحطه في مية نغليها ونشرب منه إن شاء الله. تالت حاجة الحامل بتحتاجها من الشهر الثالث بقى الأوميجا 3. الأوميجا 3 ده مليان مضاد أكسدة كبيرة. المضاد الأكسدة ده بيساعد على نمو الجنين بصحة جيدة، وبيقال إن هو بيساعد على نمو المخ وزيادة ذكائه وزيادة الدم الوصل للجنين، وبيمنع بعض أنواع الإجهاض. الأوميجا 3 موجود في الأسماك خاصة السردين والتونة، وموجود في المكسرات اللوز واللب السوري والفول. يعني هنحاول ناخد الحاجات دي حتى لو ماهيش تكون محمصة يبقى أحسن. بعد كده هنحتاج إيه؟ هنحتاج نمنع الأنيميا. نمنع الأنيميا هنحتاج الحديد وهنحتاج فيتامين بي. الحديد طبعا موجود في كل حاجة بتسود، موجود في التفاح، موجود في الزبيب الأسود، موجود في التمر، موجود في اللحوم، موجود في الفلفل. كل الحاجات دي في العسل الأسود. كل العناصر دي موجود طبعا في الكبده بس بكميات صغيره، ما بناخدش كميات كبيره. ان شاء الله كل الحاجات دي بتمد المرأة بالحديد. والحديد هو العنصر الوحيد اللي احنا المفروض ان احنا ناخده كأدوية، والطبيب بتاعك هيشير عليكي بالنوع اللي هو يسمح بك حسب كمية الهيموجلوبين بتاعك، او لو في فقر دم او كده. تاني حاجة فيتامين بي وفيتامين دي موجود في صفار البيض، موجود في الفلفل، موجود في الجزر، موجود في الذرة، موجود في السبانخ، موجود في فول الصويا. كل الحاجات دي فيها فيتامين بي. بعد كده إن شاء الله طبعا برضو في الشهور من الرابع للسابع زي ما خدنا الحديد وخدنا فيتامين بي، فيتامين سي وده مهم جدا لامتصاص الحديد. الفيتامين سي موجود طبعا في كل انواع زي البرتقال، موجود في الليمون، موجود في الفلفل الالوان بكميات كبيره جدا. فيتامين سي ده مهم جدا لامتصاص الحديد وقلنا وتقويه الشعيرات الدمويه. طبعا ما ننساش فيتامين د، والفيتامين د موجود في اللحوم، موجود في البيض وصفار البيض، خاصة البيض لما يكون الفراخ بلدي تتعرض للشمس مش اللي موجودة في المزارع. وطبعا التعرض للشمس ده مهم جدا للحامل. جينا بقى خالص للشهر السابع والثامن، البروتينات والبروتينات والبروتينات. مهم جدا اللحوم بجميع أنواعها، ولكن تكون مش لحوم مصنعة. الدجاج، الأرانب، الأسماك، اللحوم الحمراء دي مهمة جدا الحامل عشان تقدر في الولادة تدي في الولادة حتى لو ما كانش ولادة طبيعية،
إن شاء الله بعد ما تقوم بالسلامة تقدر ترضع ابنها، تقوم بحاجة بيتها، ميبقاش عندها ضعف ولا حاجة. جينا بقى للشهر الأخراني وإحنا في انتظار الجنين بتاعنا أو السفير الجديد اللي هيوصل. إن شاء الله نبتدي، لازم يكون في نبتدي مشروبات اللي تساعد تسهل الولادة زي اليانسون والكراوية والحلبة والقرفة. وطبعا السوائل دي مهمة جدا لترطيب البشرة ومنع الجفاف، لأن الجفاف بيؤدي إن الطلق والمرأة ما تقدرش تقوم بعملية الولادة. يبقى إذن مع وجود البروتينات مع وجود السوائل الكتير إن شاء الله تقضي الشهر التاسع يكون فترة جميلة عليكي وعلى الجنين، وإن شاء الله تقدري تقومي بوظائفك وتقومي بعملك بعد الولادة. ونتمنى إن شاء الله لك صحة جيدة، وإن شاء الله تحاول إذا كان هذه المعلومات أفادتك حاولي تنشريها وتشيريها لكل الحوامل عشان يستفيدوا بها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.